السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ هانيين مهنيين؟ عواشركم مبروكه بالصحة والسلامة وطول العمر ورزق الكثير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله ليلة العيد غادي نعجن الحلوة ديال العيد، وجيت نشارك معكم كيفاش غادي ندير نصايب الكاوكاو concassé. ما عنديش باش نزوق الحلوة ديالي، وعندي هذا شاط عندي في هذا في رمضان، في التقديه ديال رمضان. ايوا قلت غادي نصايبو، وقلت علاش لا ما نشاركوش معكم. كما كتشوفوا معايا، عندي هنا نص كيلو ديال الكاوكاو اللي مقشر، غادي نزيد عليه الماء، غنغطيه بالماء ونخليه واحد 5 دقائق ان شاء الله. وهانتوما معايا حتى نشوفوا كيفاش غادي نديروا ليه. غادي نجيبوا دابا الماء، الماء عادي من الروبيني، ما سخون ما والو، الماء بارد. كنخويوه هكذا ونخليوه واحد 5 دقائق ونرجعو، باش ملي غادي يفزق، غادي يلوى. ملي نجيو نطحنوه، غادي نطحنوه يا اما في ديك الطحانه ديال الحوت العادية ديال اليد اولا في ال hachoir. ملي غادي نطحنوه ما غاديش يجينا منيل، غادي يجينا هكذا. المهم خليكم معايا، غادي تشوفوا الطريقة اللي غادي ندير ليه وكيفاش غيكون ان شاء الله بحال اللي كنشريوه. هنايا البنات مشى لي المقطع فاش كنت طحنته في ال hachoir، ومن بعد غربلته في هذا، في الغربال ديال السميده، داك الغليظ، داك الغربال الغليظ، باش نعزل ما بين الرقيق وما بين الغليظ. كيجي بحال هكذا كما كتشوفوا، وكنستعملوه للحلويات ديالنا، وبالصحه والراحه. السلام عليكم البنات، ها هو كاوكاو concassé ديالنا اللي صايبنا غير في الدار، وعرفنا شنو درنا فيه وامتى صايبناه. ها حنا قدينا فيه جوج ديال الانواع، عندنا هذا الغليظ هذا وعندنا هذا الرقيق، كلهم كيصلحوا. هذا الا بغينا نفينيو به وهو هكذا غليظ، كاين اللي كيبغيه غليظ، وهكذا رقيق نقادو به الصابلي ديالنا. وهكذا خليته نشفتو في الفران، ماشي حمرته ولا نشفتو مزيان، خليته في هكذا الفران طافي كنت مطيبه فيه، طفيته وحطيته فيه حتى نشف، حتى عرفت بلي ما فيه باقي لا ما لا والو، صافي كنخدمو به. كيجي صراحة زوين واقتصادي. شتي تبارك الله نص كيلو ديال كاوكاو راه خرج ليا الخير، يعني غنقد منه ونعاود ونعاود ونعاود. المهم نتمنى يعجبكم، وكما العادة ما تنساوناش من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم للفيديو الى عجبكم. وهكذا وهادشي اللي كاين، تبارك الله عليكم، مشات ليا الهضره. يلا السلام عليكم.